السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم نهضروا على واحد الجهاز مهم بزاف في الكهرباء اللي هو interrupteur miniature، او كما معروف عند الناس بال disjoncteur الصغير. شنو هو هاد interrupteur miniature؟ ببساطة راه الجهاز كيخدم باش كيقطع التيار الكهربائي في حال وقع شي مشكل في الدائره، بحال التيار الزائد ولا court-circuit. الهدف ديالو هو يحمي الاجهزة ديالك من التلف ويحمي حتى الناس من الخطر ديال الحريق او الصاعقة الكهربائيه. كاينين انواع بزاف من هاد القواطع، وكل واحد فيهم كيتناسب مع نوع معين ديال الاحمال. مثلا كاين ديال كيتحمل 6 امبير، ديال 10 امبير، ديال 16 امبير، حتى 32 امبير او اكثر. فين كنركبوه؟ كنلقاو هاد القواطع في لوحات التوزيع، tableau électrique في الدار، كيكون مركبين باش كل دائرة عندها حماية ديالها. الا وقع شي مشكل بحال التيار الزائد ولا القاطع، كيهبط بوحدو كيقطع التيار، وبهذا كيتجنب الحريق وتلف الاجهزه. نصيحه، ملي كتشري interrupteur miniature تاكد انه يكون ماركة معروفة بحال شنايدر، بزاف ديال les marques اللي معروفين، باش تضمن الجودة والسلامه. الى عجبك الفيديو ما تنساوش ديروا like و abonnez وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وخليو لي في التعليق شنو الموضوع اللي بغيتو نهضروا عليه في الفيديو الجاي. شكرا على المتابعه، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.